السلام عليكم. طبعا بالامس قرات تغريده، والله اقل ما يقال عنها تغريده فعلا مضحكه، يعني من الملياردير المصري الشهير ابو كرش. هذا الملياردير اشتهر انه يعني يعمل حفلات ماجنه على اليخت بتاعه، ويخرج مع المطربين والفنانين وساقطات، ويطلع بالخمره يتحدث جهارا نهارا علنا، يعني ما عنده ورع ولا عنده اي خطوط، عرفت؟ لانه مجمع حوالينه ناس يعني اقل ما يقال عنهم انهم ناس ساقطين اخلاقيا. خرج بتغريده، واقل ما يقال عن التغريده ايضا بانها تغريده وضيعه حقيقه. يعني خرج يقول من ضمن امنياتي في سنه 2025 مزيد من الحريات في جمهوريه مصر العربيه، والاسئله كثيره وعديده يعني بدات تدور منذ الامس في عقلي. يا سيدي، انت تمتلك نادي رياضي وتريد يعني مشجعين للنادي الرياضي، وتمتلك مدينة سياحية كاملة، وتمتلك قرى سياحية، ولديك مهبط طائرات، ولديك هليكوبتر خاصة، ولديك أيضا بنك ومستثمر في بنك، ولديك أيضا مشاريع عقارية وعقارات ما أنزل الله بها من سلطان. في المقابل أموالك في أول مفترق طرق، في أول أزمة اقتصادية مرت على الجمهورية الحبيبة، قمت ويعني هربت فلوسك إلى الخارج، أو 3/4 ما تملك إلى الخارج، ثم ذهبت الآن تتمنى مزيد من الحريات. أسألكم بالله، عن أي حرية هذا الأحمق يتكلم؟ عن أي حرية؟ عن أي حرية؟ أنت ذهبت على طول تركض تتراكم تقول إنه والله إني أنا راح أذهب إلى يعني غزة وإلى سوريا وأن أنا سنشارك بالتعمير. طيب كل ذلك لماذا لا تشارك بالتعمير والبناء في بلدك، في مصر، في الجمهورية التي آوتك أنت وأسرتك، والتي جعلت منك بني آدم محترم وملياردير ولديك يخت وتعمل فيه من المجون ما تعمل؟ يعني أمر حقيقة فعلا يدعو إلى الاستغراب. ما هذا حقيقة الطيش؟ ما هذا حقيقة التشرذم الذي يعانيه البعض في عقله؟ بعد ما أنعمت الجمهورية هذه الأرض المبروكة عليك بالشيء الكثير، تطلع بكل هذا الحمق، تتحدث بكل هذا السفه. لذلك أنا أحترم هشام طلعت مصطفى، الملياردير المصري هشام طلعت مصطفى، واحترم عقليته واحترم فكره واحترم كيفيه يدير حقيقه مشاريعه التنمويه، وكيفيه مساهمته في الدوله المصريه من اجل حلحله مشاكل ابناء الشعب المصري والعربي، وكذلك ايضا مشاركته مع ابناء الخليج. لديه شركات في المملكه العربيه السعوديه، في الامارات، في كل قطر، ونتمنى باذن الله ان يكون هنا قريبا في الكويت في دولته الحبيبه. هؤلاء المليارديرية، هؤلاء أصحاب رؤوس الأموال التي نفتخر بهم كعرب، أصحاب رؤية من مدينتي إلى مشاريع أخرى كبيرة عقارية، والآن في مشروع آخر أيضا في رأس الحكمة. مو واحد يخرج لي الصبح وبالليل ما تدري شنو يقول، والصبح ما تعرف شنو كاتب. ايش هذا التخبيص؟ والله لو كنت أنا من الحكومة المصرية لأتيت به بهذا الانسان واقول له انت ما تحمله بعقلك حقيقه لا يمكن ان يتحمله اي انسان، ويجب هؤلاء يجب ان يحاكموا على مثل هذه التصرفات التي اقل ما يقال عنها لا تصدر الا من انسان غير سوي واحمق.